زينب نادت وعباس يسمعها اللي عنده حاجة الليلة خلي توسل بالحوراء زينب والله وبابو فاضل مقضي الحوائج إن شاء الله زينب نادت وعباس يسمعها اجت متحيرة والخوف الخوف يدفعها وصلت للشفيل وشاف شاف مدمعه وصلت للشفيل وشاف مدمعها بالرايه وسيف تلقاها اهلا يا زينب نادى تقل اخوي تقل الخيل قربت والعدد يكثر يمن يمن بحماك جيت وخاف تتعب صدر بزعل واشتد شبل حيدر والله تقل الخيل قربت والعدد يكثر ايدك صدر بزعل واشتد شبل حيدر والغيرة تهوس قدامه والموت الموت يلاوذ بجدامه الله يبارك فيكم. كانت هذه المقاطع لشعر البيت السيد عبد الخالق المحنة.